كسر في الساق ورضوض في الرأس واليدين، هذا ما تعرض له مدير إحدى المدارس الثانوية المسائية في النجف على يد أحد طلبة المدرسة الذي مارس فنونه القتالية على الكادر التدريسي أيضا، وذلك بعد رفض المدير لطلبه بالانتساب للمذاكرة من البيت. اول ما فتحت الباب تبادلني بانه ضربني ضربه هنا على اذاني وضربني حيل برجلي اللي هي ادت الى سقوط. انا منطي وجهي الاستاذ عايد، ما ادري يعني للامانه، يعني خاف واحد ما يصدق، طرت بالهواء. وين طرت؟ طرت اكو حائط وراي، طرت ليش لي فوق، راسي راح وين؟ بالحائط. اريد انزل على رجلي ما اقدر، لزمت الحائط بايدي فما سيطرت وقعدت على الحوض. للامانة احكي لك، يعني تقريبا صار عندي نصف اغماء. انا متعجب يعني شلون طيرني هذا؟ قالوا الاستاذ هذا يلعب كونغ فو. والله انا هم يعني بعدين اليوم انا جاي اقول الاستاذ عاد، قلت له هذا شنو جاي يدرب بيني؟